ديال عباد الله وهرسوا البيبان وهرسوا الشراجم ودخلوا على عباد الله وسرقوا لهم رزقهم من ديورهم، وكيدخلوهم صحة للطوموبيلات وكيتعداو على العيالات ديال الرجال باغتصابات، وهذا الشيء بالفيديوهات، وهذا الشيء بزاف، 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 وهذا الشيء بزاف. والشباب المناضل ملي توقعوهم وحصروهم كيطلعوا للجبال وكيباتوا في هذا البرد القارس، كيباتوا في الجبال. علاش؟ حيت مطاردين وحيت متابعين. واليوم حنا هنا كحركة 20 فبراير، حركة سلمية جماهيرية، مطالبها مطالب اجتماعية. حركة 20 فبراير اللي كيبغي المخزن يشوهها. ها هما حدانا الان كيصوروا وجابوا وكنقولوا قيد يا بركة غرفة الخير، قيد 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 قيد يا بركة. وللاسف واش شي مواطن شاف هادشي في التلفازه؟ لا، وللاسف لا والو. التلفازه المغربية اللي كنخلصوا عليها في الورقة ديال الضو، واش كتعرفوا بان كتخلصوا على التلفازه حيت كتفرجوا فيها، كتخلصوها في المرقه ديال الماء والضو. سيروا تحت تلقاو التي في. وشنو عندنا؟ الشوهه الاولى والشوهه الثانية، الشوهه الاولى والشوهه الثانية، وما كينقلوش لينا الاخبار الحقيقية على المغرب العميق، على صفرو وطاطا وبوعفا وورزازات بوملدات والمناطق اللي بعيدة. هذيك هي اللي خصهم يقولوا لينا عليها اشنو واقع. حنا اليوم خارجين كما خرجنا شحال هذه وغنبقاو نخرجوا، ماشي بلطاجيه ماشي مخربين، لا. التلفازه المغربية.